أتحداك من هنا يفتح الباب هذا؟ لا أما تخلص قول لي خلصت. قول عن واضح انك واثق اني ما بحل الموضوع. ما تحل. واذا حليت خلاص ما في شيء مبين يعني، ترى هو ينسحب المفروض الباب صح؟ ها؟ كيف يعني؟ لا اوف مخبأ سري. ها؟ للي ما يعرفني أنا محمد الغريبي، وهذه سلسلة هذه عمان. الموسم الأول من السلسلة كان في محافظة ظفار، وإحنا الحين في محافظة مسقط عشان نوثق لكم الموسم الثاني. فكرة السلسلة بكل بساطة إن نوثق عمان بصورة تستاهل. هذه مسقط وهذه عمان. ليش كل هذه المباني البيضاء؟ وشو السر في اللون الأبيض اللي نشوفه في كل مسقط؟ هذا السر حيرنا، وهذا اللون ألهمنا إن نسأل أكثر ونستكشف مسقط وعمرانها. لاحظ بيوت بيضاء، جبال مسقط متأكدة مع درايش زرقاء. هي تباين اللي صاير في مسقط بصريا بين ألوان الجبال والمباني عطنها تميز بصري وايد فريد. تعرف سيدة أنها هذه مسقط فيها هوية بصرية واضحة سواء من بعيد ولا من قريب في أدق التفاصيل. هذه الهوية بنتها السنين وطبايع الناس وقصصهم، سوالف دارت بينهم وتشبههم، وهذا أفضل مكان نفهم فيه القصة من بدايتها. جايين قلعة النيراني بنسولف مع نصر البوسعيد، مختص في تاريخ الاستعمار البرتغالي والإسباني اللي كان موجود في عمان. طبعا أنت يا محمد الآن في قلعة عمرها أكثر من 450 سنة أو قرابة 500 سنة، وهي من بقايا طبعا الاستعمار البرتغالي والإسباني في عمان. وهذه القلعة بنيت في العهد البرتغالي ودشنوها ملوك إسبانيا بعد ما ملوك إسبانيا أصلا احتلوا البرتغال من عام 1580. لكن القلعة بنيت أساسا للسيطرة على ميناء مسقط. تكلم عن ميناء ضخم يمتد من قصر العلم جغرافيا إلى ميناء مطرح. هذا هو المسمى القديم لميناء مسقط. يوم تتعمق في التاريخ كيف الإنسان على مر العصور يستلهم من التاريخ في كل تفاصيل حياته بما فيها المعمار. فتخيل شخص مثلا ما قارئ التاريخ وما عارف أي تفاصيل المكان، عادي يحط لك هنا بنايات ناطحات سحاب مثلا، لكن المطلع على التاريخ حتى يعرف في تصميمه الهوية المعمارية للمكان واللي تحافظ على ثيمة التاريخ في المكان. أحياناً أحداث معينة في تاريخ المدينة تساهم في بنائها. في كثير من المشاريع اللي صارت يعني فترة الثمانينات كانت مرتبطة أيضاً بتأسيس دول مجلس التعاون. عندك الدوحة على سبيل المثال مع كأس العالم، الإكسبو في دبي. المدهش أن السلطان قابوس رحمة الله عليه حافظ على النمط العمراني السائد في القرن ال17 ميلادي. لاحظ بيوت بيضاء كبيرة، دورين أو 3، نفس النمط اللي تشوفه الآن أمامك. ما نقدر نسميها عمارة برتغالية أصلاً، عمارة محلية، لأن استعملوا نفس الماتيريال، استعملوا الأساليب الهندسية أو أساليب البناء المتبعة في البلد يعني. كذا بيضة، نوافذ دائماً طولية يعني مستطيلة. أنا بعرف قصة البرج. لازم تعرف وظيفة البرج. زين. كوميونيكيشن، اتصالات. الشخص اللي كلف بالتصميم كان ذكي، قال نحن بنحط هذا العنصر الحديث في المدينة، لكن لازم سكان المدينة يعني يكون شيء مألوف، فاستخدم الأبراج التقليدية اللي موجودة دائما تحصلها على قمم الجبال في كل مدينة أو قرية عمانية، يعني في عمان الساحل أو حتى الداخل. وظيفة هذه الأبراج طبعا حراسة المدينة والكوميونيكيشن. لما يصير خطر مثلا في المدينة عادة يطلقوا يعني الطلق عشان يبلغوا أهل المدينة يكون في كوميونيكيشن يعني ما بين هذه الأبراج نفسها، لأن ما يعني الكل توصله المعلومة أو يوصل الخبر. فصار عندنا عنصر حديث لكن أيضا مألوف في الذاكرة العمانية. عندنا المبنى المقابل سوق مسقط الأوراق المالية، تعتبر مبنى مسقطي بامتياز، استخدم نفس الطراز المسقطي اللي نشوفه في مسقط التاريخية، مسقط داخل الأسواق. بيت صح. قريزة، صح. بيت سيد نادر، اللون الأبيض، نسب النوافذ، كيف النوافذ جاية بشكل مستطيل. الأقواس يسموها الأقواس العمياء، بلايند أرشز، هذه اللي فوق النوافذ. هذه تعتبر يعني عنصر بصري موجود في، أو عنصر معماري موجود في عمارة مسقط الداخل. وأنا بالنسبة لي يمكن أبرز الأمثلة لهذا النمط الحديث وزارة الخارجية. عاد وزارة الخارجية أخذت الموضوع بحذافيره، حتى المبنى بالنفس مبني من الحجر،
ما من الإسمنت، ما من الحديد وهذا، بحيث أنه يكون نموذج للعمارة المسقطية الحديث، مبنى يعني أصيل بكل ما تعنيه من الكلمة. مهما تسعد زاوية رؤيتك لمسقط، تعرف أن كل بنائها أفقي، وتبقى منارات المساجد هي أعلى مبانيها وأول من يلامس سماها. هذا جامع الرسول الأعظم في ولاية مطرح. تخيل أن هذا اللي وراي إطلالة مسجد. تخيل كأساس وجود مسجد هنا صار له أكثر من 500 سنة. ما شاء الله. هنا بعض الصور للمسجد. هذه الصورة في الوضع الحالي، هذه الصورة في 1979. وتعرف مطرح من أيامها مركز تجاري، صح. فالناس تيجي وتروح بمختلف بلدانها، بمختلف مواقعها، بمختلف ثقافاتها. وكل مساجد مسقط إذا تروح لها يا أخي مفتوحة للكل، لأن المسجد ما يتبني في مكان فاضي، ففي ناس، في حركة، في احتياج. أنا حبيت التصميم شوية يعني مختلف عن يعني في باحة خارجية بس هي داخلية. أيوة، جزء من المسجد. صحيح. أيوة، كل شيء في المسجد داخل جدران المسجد. الله يكرمك، حتى الحمامات داخل جدران المسجد. ممتاز. صديقك صايم وانت تو تشرب ماء، الله يسعدك. شوف الشبابيك كلها على التراث العماني، الأقواس وهذه الأشياء، يعني كانها تشبه القلعة أو تحس هذا في لمسة عمانية واضحة. شوف الأبواب بنفس الطريقة، بس وفي تطعيمات من بعض الثقافات الأخرى، يمكن حتى بحكم التجارة والحركة ومطرح يعني مطرح فيها كل حد مطرح يعني. مفتوح للكل يعني. أنا لفتني المحراب فسيفساء. أيوه جميل. حتى من الخارج بنفس الطريقة. صح. القبة أيضا بنفس الطريقة، حتى اللي مكتوبة هناك. أيوه، سورة ياسين بالكامل. بالكامل كاملة. شوف، صدق الله العظيم. ابتداء بسم الله الرحمن. طبعا هذه بروحها فنان، بخط يدها والله. إتقان. وأيضا لون السجاد، لون المحراب فيهم لمسة اللون الأزرق عشان البحر. نعم. حتى الألوان يعني مختارة بعناية. حتى غرش الماء لون أزرق. لما البرتغاليين دخلوا إلى عمان دمروا أجمل مساجد مسقط اللي هو مسجد الخور حاليا يسمى، فحولوا إلى كنيسة ضخمة. شوف ملاحظ. العمانيين لما استردوا حكمهم في 1650 بقيادة سلطان بن سيف أرجعوا إلى مسجد. كلما دخل عليه زكريا المحراب، إشارة لمن؟ السيدة مريم. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجاء عندها رزق. أيوة. شوف الزجاج الملون، هذا النمط. شوف السقف أيضا كله مذهب بأسماء الله الحسنى. مسجد الخور بني بأسلوب معماري مختلف تماما، حتى في اختيار الآية اللي موجودة في المحراب، لأنه هنا كان مسجد سابقا مع الاستعمار البرتغالي والأسباني، تم هدمه، بنيت كنيسة عليه. بعد ما تم تحرير المنطقة من الاحتلال رجع يصير مسجد مرة ثانية. هناك فيها رمزية قوية. قلنا لا معركة رمزيات. هذا بالنسبة لي تعرف معمارية من أحلى المساجد الموجودة في عمان. يعني الكل يجتمع على شعور واحد، شعور بالسكينة عن هذه المنطقة كلها. هذا مسجد طالب، بس في شيء مختلف. هذا ما بس مكان للصلاة، هذا أكثر. ما شاء الله. السلام عليكم. حياك شيخ، كيف حالك؟ مساك بخير. جون محمد. أنا محمد الغريبي. هنا لما العمران يتعدى الشكل والمعنى عشان يكون رسالة توصل للأجيال القادمة بثقافة راسخة القرون، يجتمعوا الأطفال باختلاف جنسياتهم عشان يقروا القرآن ويحفظوا. نجيب طالب. نعم. زكواني. هم مسؤولين عن هذا المركز يعني. نعم. تمر السنوات، تختلف الناس، ويبقى العمران يحفظ قصصهم وذكراهم. الحمد لله. 20 سنة الحمد لله. أنت 20 سنة هنا في هذا المركز. ما شاء الله. الله يفتح عليكم إن شاء الله. يمكن هذه الخلفية اللي وراي تشرح الكلام اللي نقوله عن التنوع في التصاميم المعمارية اللي موجودة في مسقط وفي مطرح بالذات. نشوف أساليب ممكن تكون مستلهمة ومستوردة من ثقافات وحضارات مختلفة.
وكيف مندمجة مع بعضها البعض هنا في هذا المكان مع الطبيعة. منارة هذا المسجد يعني بالنسبة لي من أجمل وأغرب المنارات اللي شفتها. تقريبا من أوائل المساجد اللي يكون فيه مأذنة. أي نعم، كانت مساجد سابقا في عمان ما يكون فيها مأذنة، فما شاء الله مأذنة بارتفاع نفس الشيء، خصوصا مع الزخارف والألوان اللي فيها، وفيها حتى تفاصيل بسيطة ما ممكن تشوفها وانت مار مثلا من الشارع، في رسومات صغيرة عاطية تفاصيل وايد حلوة. هلا وهنا حسيت بفضول أكبر منه طالب الزكواني. هذا المبنى اللي وراي أقدم المباني التجارية اللي موجودة في ولاية مطرح، بناية طالب موجودة من ستينيات القرن الماضي. يقال أنه في هذيك الفترة بحكم أنه كان مبنى كبير مقارنة بالمباني الموجودة هنا كان يضرب فيه المثل، يقول لك إذا بغيت تستنقص من بيت حد لأن حجمه صغير يقول له ترى بيتك ما بناية طالب. صح؟ تعرف عنها هذه؟ نعم سمعت عنها والله؟ سمعت. هذا نجيب طالب ابن طالب الزكواني اللي يعتبر أحد رواد التجارة والعمارة المسقطية الحديثة. البناية أول ما بدت وين كانت؟ بدت من هناك بعدين هكذا راحت. الأساس كان هناك. اي نعم، بس هناك الجزء هذاك مختلف عن الجزء هذا. أوكي. أيوة، ولا البقية كل نفس النمط. أنا أشوف إنه في شقق سكنية يعني فوق. من أول أول نعم. كان كذا. كانت السفارة الباكستانية يعني لا بداية والله. السبعينات هكذا. هي نعم، كان مقر السفارة الباكستانية كان. بعد ما توسعت هي فتحتوه فتحنا على الإيجار في الحقيقة. هذه شوف هذه صراحة حديد. أيوة هذا حديد. أوكي. هذا جاهز يعني من الهند. أيوة. والزخارف هذيك اللي فوق عملوها للهنود. كان كل شيء يدوي سابقا. صح. والحلو في الموضوع إنه يمكن في ميكس حتى. صحيح. من أفريقيا ومن الهند. نعم. أول ما يجي في بالي عمر هالبناية أعتقد إنه ما في شيء ممكن يشدني داخلها، ولكن هذه الممرات اللي داخل محدثة بس يعني تحس في بعض الأشياء الأخشاب والزوايا وقواس تحس إنه شيء قديم حقيقي. إحنا ندورهن هذه الأماكن إحنا ما نحصلهن يعني. صحيح نعم. ما شاء الله الجميل المنظر منها منظور مختلف يعني. نعطيك فكرة البلكونة من أول موجودة. هي نعم موجودة ما شاء الله موجودة. من الستينات. هي نعم. أتوقع أول كان يعني البحر يبين. صح. هي نعم صحيح. ما كان في بنايات، ما كان في مشهد بانورامي كان جميل يعني قبل لا تصير هذه البنايات. هي نعم. كان الأفق مفتوح، محظوظ اللي كان هنا يعني. صحيح والله على هذيك الفترة يعني. فعلا. أيوة. الوالد ليش قرر يبني بهذا هو دائما في الحقيقة الوالد يريد يعمل شيء متميز بيته، في سعة، في ضخامة، في تصميم، وفي زخرفة، وفي هكذا. شو الأشياء اللي لا زالت موجودة من أول يوم؟ والله هذه موجودة. نوافذ موجودة نفس الشيء. هي هذه الأصلية. هي نعم. هي خشب في الحقيقة سابقا تيك اسم. أيوة. هذا يدوم يعني بس تعمل له معالجات يحتاج له فترة. هي نعم. حد خبرني إن الجدار مال بناية طالب نعم عريض. صحيح. هل في سبب يعني؟ نحن على أساس المتانة. متانة المبنى تعطي عمر أطول، أسقف تقام بعد عليها الجدران. هل في مكان مبين في عرض الجدار يعني؟ والله أشوفه هنا. هذا الحين هو هكذا. اي نعم. طابوقتين تقريبا. طابوقتين. ما شاء الله. هذا عرض الجدار هذا كامل ما شاء الله يعني طابوقتين، واحدة تقريبا لهنا والثانية. أيوة. استوقفني تقديرهم هنا للنخلة اللي يعتبروها جزء من هوية العائلة يعني. وإحنا طالعين نشوف نخلة. نعم. وهذه ممكن تكون رمزية يعني. هي نخلة العطاء. وفي الباب. فهي أنت تفتح هي اللي الله شوفها النخلة كانت هي المصدر الأساسي، التجارة الأساسية للوالد، فمحطوطة في الباب تفتح لك الرزق. الله. على فكرة حتى من بران ما لاحظتها يعني تستقبلك وتودعك. ما شاء الله. على فكرة النخلة حتى موجودة هنا، اللي موجودة في المكتب عندهم في الباب. واضح كيف بالنسبة لهم النخلة رمز للرزق، الحياة والصبر، التعلم. أحب هذه التفاصيل البسيطة الصغيرة اللي يمكن ما أي حد يلاحظها إلا أصحابها، وممكن تأثر فيهم وتعطيهم يمكن الحافز والمعنى وراء كل شيء يسووه في حياتهم. احنا الحين في سطح بناية طالب في مطرح. المنظر من هنا عجيب، منظر بانورامي على مطرح بالكامل، الجبال، البيوت، المباني، البحر، قلعة مطرح،
أبراج المراقبة، منظر جميل. أتخيل كيف كان المشهد في الستينات أول ما جهزت البناية، ما كانت كل هذه المباني موجودة. عندك منظر على البحر، الجبال محوطة عليك من هنا، شيء جميل. جامع السلطان قابوس الأكبر في بوشط. أول ما تدخل من الباب الشعور بالسكينة والطمأنينة والرهبة في نفس الوقت، شعور جميل. الصوت حتى فنان في الجامع على فكرة. هنا الخشوع مستوى آخر. دائما يوم أسمع الأذان أنا أتذكر خصوصا الفطور، يعني فطور رمضاني يعني. الحمد لله. هي أذان المغرب. فتح الجامع 2001. 2001 هي. أنا 2002 هنا. ما شاء الله 2002. أنا 2002 ما شاء الله. كذا يعني تعرف يجيك مرات الهدوء بالضبط، سكينة كبيرة. أيوة. هي وبني على هذا الأساس أصلا. هي أتوقع يعني كل التفاصيل اللي موجودة مدروسة بعناية. أكيد. عشان أنت من تدخل تحس بهذا الروحانية وفي رهبة في المكان، وهذا الشعور. نعم. هي. من السلام اللي نشاربه في هذا البلد حقيقة، هذا الطمأنينة واحد منها حقيقة. الثقافات عبر التاريخ بمختلف أديانها ركزت بشكل وايد كبير على العمران في دور العبادة، والإسلام خير مثال على ذلك. سجادة جامع السلطان قابوس الأكبر تعتبر ثاني أكبر سجادة محاكاة يدويا كقطعة واحدة في العالم، فيها تقريبا 1.7 مليار عقدة. وعلى فكرة سووها في 4 سنوات، 4 سنوات يشتغلوا عليها بس. كل طوبة في هذه المباني تحكي الكثير من القصص، وكل زاوية اتسعت لعدد هائل من الحكايات. في هالزاوية يتذكر نصر القصة مثل ما يرويها أهل مسقط، كانها حدث أمس. كان يخبرني واحد كان حاضر لعملية إعدام شخص اسمه باخشوك، كان تهمته هو قتل إنسانة بريئة في مطرح. وبعد سجن في الجلالي. طبعا الجلالي كان سجن سياسي ضخم، كان الداخل فيه يقول لك مفقود من كثر ما هو سجن عنيف شدد يعني. هو يعني الوحيد اللي قدر يهرب من الجلالي، عمل ثقب تخيل في جدار السجن. وما حد عرفه، هو كان يحفر الثقب سنوات طويلة إلى ما هربوا مع 4 ويلقي القبض عليهم كلهم، وبعدين جابوه هنا للإعدام. لما جابوه للإعدام الناس قامت تتشيم لأهل القتيلة إنه سامحوه. فسامحوه. لما سامحوه صارت الناس كلها فرحانة وتسقف وفرحانة للي صار. فأهل القتيلة تضايقت فيها، قالوا انتوا تحتفلوا على ايش؟ على يعني شخص قتل حدنا؟ لا نحن ما نسامحه خلاص. تراجعوا ورجعوا للإعدام. يعني كانت هذه من الأشياء اللي عالقة في أذهان أهالي مسقط اللي حاضرين عملية الإعدام، لأنه اللي حكى لي كان حاضر عملية الإعدام. غريب كيف مباني مسقط تشبه أهلها، رحبة برحابة صدورهم وقوية بشدتهم وقوتهم. كيف أمورك؟ الحمد لله. الله يسلمك. اول شيء لازم تعرف على بعضك. هي كذا نعرفك ذاتي رخام. كامل رخام من الداخل والخارج. أنا يعجبني يعني يلفتني اللون ماله مع الجبال، مع خاصة المشهد اللي من الشارع العام. صدق سياح ذيك الايام 400 شخص يجي والله العظيم سياح. لا والله مسكنا راسنا ترى الواجب العربي صدق ما اغلط بالانجليزي. لا والله العظيم تعودت عليه الشيء. لا خلاص عيل خلنا نسوي بالانجليزي. لا ما اعرف. How are you doing? Fine. All good? Yeah. What are we doing now? Meshing with you. يا راس السنيوري. الله. تعال سنيوري، تفضل سنيوري. Por favor. لا ما اعرف شوي. سنة كم مبنى الجامع؟ والله بدأ البناء في 2008 بدأ وفتح 2014. جامع محمد الأمين وكأنه مسقط في مبنى صمم بروح عمانية وشارك العالم كله في صنعه. السجاد نسج في إيران، والرخام ارتحل من إيطاليا والبرتغال والصين والهند وتركيا. الفسيفساء الذهبية من إيطاليا، والأخشاب نحتت بدقة في ميانمار. الزجاج صنع في أمريكا
والثريا المطلية بالذهب كانت رحلتها طويلة من النمسا. والباب الكبير الخشب عماني، والأشياء الثانية من ألمانيا. هذا هل يفتح كامل لين فوق ولا؟ يفتح كامل لين فوق. والله أتحداك من يفتح الباب؟ تعال شوف افتح لي. وين ما كان يفتح؟ كيف يعني؟ لا اوف مخبأ سري ها؟ والله ابدا ما يبين، فبعد لازم في اداة يعني عشان تفتح. افتحها مرة واحدة في الشهر، على الشهر مرتين عشان يتهوى. ما تقدر تفتح مفتوح كامل. شو ثريات كذا اكسب. انا بخبرك شيء. تعرف الموزايك بالعربي شو؟ تتحديتني على الباب، انا الحين بتحداك على هذه. موزايك ما صدف ما صدف. لا ما في. لا والله ما يسمى الفسيفساء. اي في هي خنفساء. طبعا هذا صدف البحر، هذا من اندونيسيا. سيشل، طالب كونكيليا فرنسي كناك. انت متعدد السياح هم يعلمون والله. كونكيليا كونكيليا. السياح يعني تجذبهم هذه الاشياء. وايد هم اصلا. والله في واحده دخلت هنا قامت تصيح، تقول يعني تأثرت المكان روحاني. في واحدة الناس خلاص بجلس شوي برتاح. أنا حسيت براحة في المكان، برتاح ممكن أجلس. جبت كرسي أجلس. بعد كأس العالم اللي كان في قطر، يقول رحت قطر، سمعت الأذان، سمعت القرآن، سمعت كل شيء، وأعطوا كتيبات. أنا ارتحت هذا الشيء. جيت عمان، دخل المسجد يقول لي بس يعني أنا خلاص إسلام داخل في عقلي. شوي يعني بدخل فقط. الحمد لله رب العالمين. يمكن عدت لي أكثر من 10 دول الحين أنت. عشان بس إنه يتأكدوا إن التشطيبات بهذا الدقة وتطلع بهذا الجمال يعني. متحف معماري أقول لك، أعتبرها يعني. وين التبريد قلت لي؟ في الرخام هذا. كامل. يعني من تحت ولا؟ في تبريد، نظام تبريد كامل. صح والله. هذا الحين في فرق. هنا بارد الحين. هذا الإحسان في البناء. وأنا شخصياً عندي ذكريات خاصة مع هذا المكان. دوار السمكة في مطرح، هذا بالنسبة لي نوستالجيا يعني. هذا من الذكريات اللي يمكن أني مسقط. الوالد الله يحفظه كان يحجز لنا فندق هنا على الواجهة البحرية على طول. كان دوار السمكة هو رمز الوصول لمسقط. خلاص من أشوف هذا الدوار يعني إحنا في مسقط. أتمنى بصراحة دوار السمكة يتم مكانه. لا تفكروا تشلوه. تمام مشكورين. هذا أيضا وظيفة من وظيفة الباني الأيقونية، وحتى أي شيء يعني غير المباني، إنه دليل على أنك وصلت. يعزز من انتماء للمكان، ذاكرة المكان. ترى أهالي نزوة لما يتكلموا عن نزوة بقية ناس يفكروا بالقلعة. صرالة كذلك، مسقط، برج الصحوة. في مصطلح نحن نستعمله في قطاع الأربن بلانينج يسموه سباجيتي بريدج، أنها نوعا ما عشوائية وأنها متداخلة ومتشابكة مع بعضها البعض، كنموذج للتطور العمراني والتقدم العمراني. إذا نحن عندنا هذه الشبكة المعقدة، شوارع والجسور اللي فوق بعض، معناتها نحن في مرحلة متطورة من التمدن. نموذج الجسور والأنفاق والهايويز، شوارع رئيسية خططت للسيارة. كان نموذج السيارة رائج جدا في العالم ككل. استعملوا هذا النموذج في تطوير مدينة مسقط. لكن الحين العالم يتجه إلى اتجاه آخر، اتجاه المؤنسة. كل ما المدينة كانت ملتفة حول الإنسان كانت أفضل، كانت أكثر استدامة. هذا المشهد يختصر صورة مسقط الذهنية. معمار الأبيض في المقدمة، بعدين عندك جبال مسقط الداكنة في الخلف. صاير تباين جميل بيه. تباين جميل ومدروس. هذا الشيء كان مخطط يعني. صاحب الجلالة كان عنده هذه الرؤية. إن الطبيعة هي اللي تطغى في مشهد المدينة وليس العمران. اللي أوجد كل هالمباني هو الإنسان. صح. لكن المباني هي اللي أظهرت القصص وصنعت الأجيال وحفظت الذكريات. قلنا لا معركة رمزيات. وخلدت عدد كبير من الأسماء. كأن أهل مسقط ماشيين بذيو بنوا بين كل طوبة وطوبة صناديق تملأها العجائب وكنوز تاريخية. نكتشف كل مرة جزء منها ونفهم كل يوم القليل فيها. هذه مسقط، سر عمراني عريق
هذه مسقط وهذه عمان. الله حياك ما والله. قصرت. اهلا وسهلا. يعطيك الف عافيه. بالحل تامر عليهم شيء. تسلم. يعطيك تفضلوا شاي. احسنت. تفضلوا شاي مرة كرك. خلاص بس شاي كرك. بس شاربين بين قاعدين بس. احسنت. حياكم الله. حياك. يا هلا بكم. مشكورين. فرصة طيبة. احسنت. يا هلا بكم. عاد نبغى نشوف اليوتيوب. ما يهمك بيوصل لك ان شاء الله بيوصل لك.